طلبه الطلبه، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه ديال الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستمروا في السلسله ديال البريباراسيون موديل كريستالوغرافي سوا لا برونش اس ام بي 4 او بيان اس ام سي 4. نبداو على بركه الله ان شاء الله. في هذا الاكزرسيس غادي ندرسوا السيستيم كوبيك سونتري، يعني الاكزرسيس اللي قبل شفنا درسنا واحد السيستيم اللي هو كوبيك سامبل، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندرسوا السيستيم ديال كوبيك سونتري. فوالا عندنا هنايا 8 ديال الاسئله. لا بروميير كيسيون كالكولي لو نومبر دو موتيف، يعني غادي نحسبوا لو نومبر دو موتيف ديال كوبيك centré, c'est très bien. La deuxième question, calculer le volume de la maille. Voilà le volume de la maille del cubique centré. La troisième question, calculer donc le A, donc le paramètre A en fonction R, c'est très bien. La question 4, définir la capacité. La question 5, définir la masse volumique. La question toujours, la question 6, calculer la coordonnance del cubique centré. La question 7, la projection, le plan, sur le plan X ou Y. Voilà, la question 8, la coordonnance réduite. Donc, on va les coordonnées réduites. حاولوا تفكروا في هذا l'exercice. Après, Inch'Allah, نشوفوا la solution. La première question, on a calculé le nombre de motifs. On a déjà défini le nombre de motifs. C'est toujours le nombre de au sommet. دائما كنعملوا le nombre ديال au sommet مقسوم على 8 زائد le nombre ديال les arêtes مقسوم على 4 زائد le nombre ديال les faces مقسوم على 2 زائد le nombre ديال à l'intérieur. C'est très bien. Donc هذه هي la définition ديال le nombre du motif. Alors, Z égale le nombre au sommet, c'est 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alors, donc 8 fois 1 sur 8, c'est très bien, plus le nombre des arêtes. Donc, les arêtes, شي molécule فوسط les arêtes. Donc 0 مقسوم على 4. Voilà, زائد غادي نشوفوا دروكا لا فاس. Donc la première face et la deuxième, les faces ما عندنا حتى شي molécule. Donc 0 مقسوم على 2 زائد à l'intérieur. Donc إلا جينا نشوفوا à l'intérieur ديال هاد الكوبيك سونتري عندنا واحد الكوبيك، عندنا واحد هذا سميتو، عندنا واحد لاطون في وسط هاد الكوبيك سونتري اللي هي 1. فوالا دونك عندنا وحده. Alors Z égale quoi? Donc 8 مقسوم على 8 égale 1 plus 1 donc égale 2. 2 atomes par maille. C'est très bien. La deuxième question, on a calculé le volume de la maille cubique centrée. Le volume de la maille cubique centrée. Voilà, donc le volume de la maille cubique centrée égale toujours A os 3. D'accord? C'est très bien. Donc, le volume de la maille. Donc la troisième question, on a calculé le paramètre A. Voilà, le paramètre A. Faites attention le paramètre A في الكوبيك centré كاين شويه ديال le calcul, d'accord. Faites attention, غادي نحسبوا هاد la distance. Voilà, donc غادي نحسبوا la première étape غادي نحسبوا هاد la distance, d'accord. Voilà, donc غادي نحسبوا هاد la première يعني هاد la distance. Voilà, on utilise Pythagore, d'accord. غادي نستعملوا يعني مبرهنات فيثاغورس، d'accord. Voilà, عندنا هذا هو لو بارامتر A. كذلك هاد لو بارامتر هو A. مزيان. Voilà. Alors voilà l'objectif شنو هو نحددوا هذا لو بارامتر اللي هو A. مزيان. دونك هذا لا بروميير ايتاب، يعني هذه غادي نحسبوا لا بروميير مثلا غادي نسميها مثلا هاد اكس. مزيان. ابخي غادي نمشي نحسب هاد لا ديستونس. هاد لا ديستونس هي اللي مهمه. y. مزيان. باش نحسب هاد لو بارامتر A راه غادي نحسبها انطلاقا من هاد الوجه اللي هو y ماشي x هو فقط غادي يساعدني باش نحدد هاد y. فيت اتونسيون. مزيان.
فوالا دونك هذه هي لا بروميير. كاينين بلوزيوغ ديال لي ميثود مزيان، كل واحد كتناسبو واحد لا ميثود، يعني كيشوف لا ميثود اللي غادي تناسبو في هذا ليكزارسيس. راه كاينين بلوزيوغ ديال لي ميثود. داكوغ لا بروميير ايطاب غادي نمشي نحسب هاد فوالا هاد اكس. داكوغ غادي نستعمل هاد المثلث، هاد التريونغل مزيان، غادي نستعمل هاد التريونغل. الوغ وكلا استعملنا هاد لو تريونغل عندنا ا او كاري زائد ا او كاري زائد ا او كاري يساوي ماذا؟ يساوي اكس او كاري. مزيان. الوغ عندنا هنايا 2 ا او كاري ايكال كوا؟ ايكال اكس او كاري. سي تري بيان. الوغ شحال كيساوي اكس؟ اكس كيساوي ا لا راسين 2. سي تري بيان. دروكا عرفنا شحال كيساوي اكس، كيساوي ا لا راسين 2. سي تري بيان. دونك كيساوي ا لا راسين 2. فوالا ا لا راسين 2. دونك هذه هي المسافه ما بين هاد جوج ديال لي زاتوم كتساوي ا لا راسين 2. داكوغ. فوالا ابخي غادي نمشي نحسب هاد المسافه ديال ايكغيك شحال كتساوي. داكوغ غادي نمشي نحسب هاد المسافه ديال ايكغيك. سي لا ميم شوز، غادي ناخدو هاد لو تريونغل. دونك فوالا غادي ناخد هاد لو تريونغل. داكوغ. فوالا عندنا ا او كاري ا لا راسين 2 ا 2 au carré plus a au carré égale y au carré. D'accord? غادي نستعملو يعني فيثاغورس. فوالا. الوغ عندنا هنايا 2 a au carré زائد a au carré égale y au carré. C'est-à-dire y au carré égale quoi? Égale 3 a au carré. Donc y égale a la racine 3. Voilà, y كيساوي a la racine 3. D'accord? Voilà, y كيساوي a la racine 3. C'est très bien. Mais راه مازال ما حددناش a. فيت اتونسيون، راه كاينين هنا بليزيور ديال المراحل. داكوغ. فيت اتونسيون في الكوبيك، يعني في الكوبيك سامبل. دونك ملي بغينا نحددو هاد لو بارامتر ا حسبنا ما بين هاد جوج ديال لي زاتوم. داكوغ. حيت هاد جوج ديال لي زاتوم متقاربين، كاين واحد لا طونجونسيال. مي في هاد لوكا ديال الكوبيك سونطري دونك هاد لي زاتوم ما كاينش لا طونجونسيال. علاش؟ لان عندنا هاد لاطوم اللي كاينه في وسط هاد الكوبيك، يعني هاد لاطوم راه هي اللي كسرات لينا هاد لا طونجونسيال ما بين هاد جوج ديال لي زاتوم. يعني فين كاينه لا طونجونسيال؟ كاينه في وسط هاد الكوبيك. داكوغ. ما بين هاد لاطوم وهاد لاطوم وهاد لاطوم. هنا فاش كاين لا طونجونسيال يعني المماس ديال هاد لي زاتوم. داكوغ. فوالا. فوالا قلنا دونك باش نحسبوا هاد لو بارامتر ا شحال كيساوي. عندك هنايا لاطوم. فوالا دونك هادي هي لاطوم. ابخي كاينه لاطوم. فوالا دونك عندي هاد لاطوم هي هادي اللي كاينه في الوسط. فوالا وكاينه هاد لاطوم. سي تري بيان. فوالا شحال كتساوي هاد لا ديستونس؟ كتساوي ا راسين 3. ا لا راسين 3. سي تري بيان. دونك كنعرفوا بلي المنتصف يعني الشعاع ديال الدائره هو ار. فوالا شحال من شعاع ديال الدائره عندنا ا اس 3 ا لا راسين 3 كيساوي 4 ار. مزيان. ا اس ا لا راسين 3 كيساوي 4 ار. سيتادير كوا؟ سيتادير ا كيساوي 4 ار مقسوم على لا راسين 3. فوالا فيت اتونسيون. داكوغ. دونك هادو هما المراحل اللي باش يعني كنحسبوا هاد لو بارامتر ا كيساوي 4 ار على لا راسين 3. فوالا. ابخي غادي نمشيو فوالا غادي نمشيو نحسبوا لا كيسيون 4. دونك هادشي فقط يعني كيتعاود، راه كيبقى ثابت. هادشي راه ما كيتغيرش في الكوبيك سونطري. هادشي كيبقى ثابت راه ما كيتغيرش. مزيان. فوالا لا كيسيون 4 on a défini la capacité. La capacité c'est toujours le volume occupé. Voilà le volume occupé
على لو فوليوم ديال لا مايل. سي تري بيان. كيساوي شنو؟ قلنا لو فوليوم ديال او كي بي هو لو نومبر ديال لو موتيف زد مضروب في الفوليوم ديال السفير 4/3 بي ار اس 3. سي تري بيان. لو فوليوم دو لا مايل سي ا اس 3. ا راه ديجا حسبناه فوالا بحيث دو ا. دونك فوالا هاد لو بارامتر ا شحال كيساوي 4 ار مقسوم على لا غاسين 3. داكوغ. غادي نرفع هنايا ا اس 3 يعني 4 اس 3 ار اس 3 غادي نختزل مع ار اس 3 ونحسب لا كومباسيتي. مزيان. فوالا دونك هادي هي لا ميثود. ابخي لا كيسيون 5 ديفيني لا ماس فوليميك. فوالا لا ماس فوليميك تاهي تري فاسيل. قلنا لا ماس فوليميك سي توجور لا ماس ديال لا مايل. فوالا لا ماس ديال لا مايل على الفوليوم ديال لا مايل. فوالا شنو هو لا ماس ديال لا مايل؟ لا ماس ديال لا مايل سيتادير زد هو لو نومبر دو موتيف مضروب في لا ماس مولير. فوالا مضروب في لا ماس مولير ديال الموتيف راه كيتعطى لنا في ليكزرسيس مقسوم على لو نومبر دافوكادرو مضروب في الفوليوم دو لا مايل اللي هو ا اس 3. مزيان. هاد ا راه ديجا حسبنا. مزيان. لو نومبر دو افوكادرو هاد راه ما كتعطاش لكم في لي زيكزامان 6.02 في 10 اس 23 مول موان زان. فوالا دونك هذا لا كيسيون 5. ابخي غادي ندوزو لا كيسيون 6. Voilà la question 6. La question 6, calculer la coordonnance. La coordonnance c'est très facile. Regardez bien, on a de l'atome. Voilà la définition de la coordonnance, c'est le nombre des plus proches voisins avec la distance. C'est très bien. Donc là, on a de l'atome. Les qui ont fait le cubique centré. Donc là, on a la distance. Il y a de l'atome, il y a donc 8. Donc هذا الاتوم يعني داير منها دونك 8. كاينه وحده. فوالا دونك ها وحده. مزيان. فوالا دونك ها جوج ها 3. فوالا ها 4 ها 5. فوالا ها 6 ها 7 وها 8. مزيان. هادشي ان شاء الله راه غادي تشوفوا لا ستركتور ديال كوبيك سونطري في التي بي. داكوغ. غادي تشوفوا هاد الاتوم راه كاينه في الوسط ولا ديستونس ما بين هاد الاتوم وهاد الاتوم راه بحال يعني نفس لا ديستونس. داكوغ. فوالا هادي لا كوردونانس كتساوي 8. فوالا كوردونانس ديال كوبيك سونطري ايغال كوا ايغال 8. دونك هادي هي لا ميثود. توجور راه كتساوي 8 في الكوبيك سونطري ما كتشونجاش. فوالا ابخي غادي نمشيو نحسبو او بيان نعطيو لا بروجيكسيون لو بلان اكس او اي. فوالا la question 7, projection sur le plan X ou Y. Voilà. Alors, le plan X ou Y. Voilà, donc هذا هو X وهذا هو Y. Voilà, عندنا هذا هو l'origine. D'accord. عندنا هنايا 4 ديال لي زاتوم. دونك ها 1 ها 2. فوالا ها 3 ها 4. سي تري بيان. عندنا واحد لاتوم اللي كاينه في لو سونتر. مزيان. فوالا عندنا واحد لاتوم اللي كاينه في لو سونتر. غادي نعملو واحد لو بروجيكسيون سور هاد لو بلان اكس في ايكغيك. فوالا regardez bien. donc عندي هنايا هاد لاتوم عندي هذا هو لاكس اكس و ايكغيك. هاد لاتوم كاينه في لوريجين مي هاد لاتوم كاينه في الزيت. دونك عندي هنايا 0 و 1. مزيان. دونك هادي 0 وهنايا 1. فوالا عندي 0 و 1. سي تري بيان. سي لا ميم شوز بالنسبه لهاد لي دو زاتوم. فوالا بالنسبه لهاد هاد لي زاتوم عندك هنايا 0 و 1 وعندك كذلك هنايا 0 و 1 وعندك هنايا كذلك 0 و 1 بنفس
لا ميثود. مزيان هاد لاطوم شحال كتساوي ديال لو سونتر كتساوي 1 دومي. فوالا دونك الا عملنا البروجيكسيون هادي سوا اكس و او باغ زد راه تعطينا 1 دومي. سي تري بيان. Voilà la question 8, la coordonnance réduite. Voilà la coordonnance réduite كاينين جوج اللي هما كاينه هاد لاطوم اللي هي في لو سونتر، هاد لاطوم اللي كاينه في لوريجين، وكاين عندنا هاد لاطوم اللي كاينه في لو سونتر. مزيان بحيث اعتبرنا هذا هو لاكس. فوالا هذا هو المعلم. مزيان دونك هذا هو لوريجين، ها اكس ها ايكغيك ها زد. مزيان دونك هاد لاطوم كاينه في لوريجين، وكاينه عندك هاد لاطوم اللي كاينه في لو سونتر. مزيان دونك هاد لاطوم اللي كاينه في لوريجين الا عملنا البروجيكسيون دونك يعني راه لوريجين دونك زيرو. Alors 0 sur l'axe X ou 0 sur l'axe Y ou 0 sur l'axe Z. Mais هاد لاطوم إلا عملنا البروجيكسيون فوالا إلا عملنا ليها الإسقاط وعملنا كذلك لو بروجيكسيون على لاكس إكس ولا لاكس إكغيك راه ان دومي. وهاد لاطوم إلا عملنا ليها البروجيكسيون على لاكس زد راه هي ان دومي. دونك هادو هما لي كوردينونس غودويت ان دومي ان دومي ان دومي. سي تري بيان. دونك هادو هما لي كوردينونس غودويت ديال كوبيك سونتري توجور وما كيتشونجاش هادشي صافي. إلا عندكم بليزيور ديال الكيسيون متنساوش تكتبوهم لي في الكومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تي لي زيتيديو باش ان شاء الله توم ينضموا للقناه. اي فوالا بون كوراج.